بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، ويسلغ المجلس يو إلشن صلى الله عليه وسلم دي تاريخ مكر خنيوش دعيا خنش مجلس يحيي خيروي خديجة تاء أبو بكر زيد بن حارثة رضي الله عنهم إسلام دين تلاتر تلتيحا إلشنو صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب إسلام دين يقيقر علي بن أبي طالب تزامن شوحا إلشن صلى الله عليه وسلم هسمح قشور إلشن كنت سنور علي بن أبي طالب تحن خينا حا مكة قل هتنش خينا حا بيغمر صلى الله عليه وسلم أبو طالب بيرش دقاء دول ديلا تن أتو يرحم تن بيريخ تعبير شاولشي سعدالينير إعالش درحم إقي ورحم تقا تبيريخ إلشان صلى الله عليه وسلم نسدلرق إذا علي بن أبي طالب ور علي رضي الله عنه إرسيخ در إلشان هسمح إقئر إلشن صلى الله عليه وسلم عالش وقئو إذا دعويقر علينا رضي الله عنه وإلش صلى الله عليه وسلم جوغ دقو يزر وإلش شيداسن خيت شورتن هند ألشتن حلقة شا حلق إنديل شا عالش وشي عنل ديش شي جحج خلرقا إلش خلديل تأقى إلشن صلى الله عليه وسلم إسلام دين شين دوزيت چه إلشنو صلى الله عليه وسلم إسلام ديني شا قيق چه علي سا إسلام دين تليتر علي سا إيمان دلير تخن چوحا علي إت شدلش بيردر إشت علي رضي الله عنه بيريخ دوحر إسلام دين تليتنر خلير تقا زودريخ دوحر إسلام دين تليتنر إذا خديجة ير بوجريخ أبو بكر زيد بن حارثة ور تلتيحا إلشنو صلى الله عليه وسلم شي يعرشن دوزيتر إسلام دين شي يعري ديني قيقرسو زينب تخنشوحا إتشدر رقية تخنشوحا ورشدر أم كلثوم يلخشدر يبخشدر فاطمة قئجمير تا إلشان صلى الله عليه وسلم دوزل دوحر لير بوصل دوزل خلير إلشان هسم دوحر لير بوصل با هسم خلير إلش صلى الله عليه وسلم جوغ شوقي ور مك أهلن يخا هورنا إسلام دين دوزيت هورنا إسلام دين تقاتو تلسو قلت أهلن هورنا إسلام دين تقاتو شوقي ور إز بول ناخن إسلام دين دوزيت أجري بوتنق أجري أتنق إلشنو صلى الله عليه وسلم مك يقي دعوة محتوخر قيقنبر إسلام ديني إنخ قيقربو دلح اللهن إلشنو صلى الله عليه وسلم خرجنرغا إنق باتر إسلام دين خز دين دو دقو قوبول ديش دين دو أما إلشن صلى الله عليه وسلم خأر إسلام دين دقة مواستغي خير بوي إسلام دين دوحل قريش تيبنو توانبير بوي تلسو قدول دنيا نو إسلام دين دوحل توانبير بوي إلش صلى الله عليه وسلم شين تع خلرخ شين زي خلرخ يشين تتم خلرخ يشين تمواستغيش نتقبرخ قير شواتر إلشن صلى الله عليه وسلم اللهن لأمتي بينا تعاب والخليل شبوتي مخا أما إلشن صلى الله عليه وسلم تخنشوح إسلاما قيقم قيل بحر إلشن نيقا حكمة يخا حكمة در دعيخنش مجلس شكح ويحيخ مدير إلشنو صلى الله عليه وسلم شي داخر يحمل يقن يلغلتش شي انتيحا دعدلين تعمعين دولش تعمسل دولش تع حكمة دولش يؤل
إشتا إلشنو صلى الله عليه وسلم يحنت إسلاما قيقم قيل بحر تحن حكمة در تحن حيخما مسلين در إلشنو صلى الله عليه وسلم إسلاما قيقم قيل بحر اللهن لأمت در وي عامر حم إسندلشو حولها خيتم موخ ببيز إسندلش حولها إسلاما قيقم دعموخ بحبيز إسندلش حولها إسلام دين موخ دارجوديز مك يقي دعوة إلشنو صلى الله عليه وسلم محتوخش نخ إسلام ديني قيق شاء تو إلشن صلى الله عليه وسلم زيادة تو كريستن كوغش تتقاتشيتا نتقوش مو الله دلح اللهن لأمخلا إلشنو صلى الله عليه وسلم تخنشوحا إسلاما قيقم قيلخبا وين مسل خلي ترحم وي عامرحم تولت يحتخن زامأ يلا إلشن صلى الله عليه وسلم قند حالاتش دول حل خيت دل حل خيت دلري تر إلشن صلى الله عليه وسلم شينيق خيتين تعبولش بوصلش ناخا إسلام دين قوش داقن دقبول شارق أيل دحنا تولت حل خيت دل مسو بوصلش ناخا إسلام دين قوش داقن تولت يحتخن يلا إلشن صلى الله عليه وسلم شي زامن شو خليول شو وقاري يقيتش بچ حلقين كوغل خوشكا اش اسلام ديني قيقشا كيختش قيحيتين تمسو حوليخ إلش صلى الله عليه وسلم تشقوال قيمة دقاتشلس بيخش بولشو بوصل بشناخانا تحوليخ ملخ حلشين تيهوتشا إلشنقح صلى الله عليه وسلم مسلدو إلشنقح حيخنبو إلشن داخريحا شين تيوتين دولشو تحول احتار تبح بيز شبول نقا بالقلبين بو هند ألشا تمسو حوليخ وسيلح ولش الله إلشا تشقوقن وين مسل خلي ترحم وي عامرحم إلشنو صلى الله عليه وسلم يحنت إسلاما قيقم قيل بحرو تعبقو بالقل يقوين ويليل ويز شيولو تعبراويل بالقل يقوين إنهو بقو يؤلشا قيقم بيشبولش ناخا شاش لرب بيز شخلر تارا شي داخر لرد ديز شخلر تناخا بلرخ قيرابل يموستغشوخ قيرابل يخارتونن أهلن يخ قيرابل لربير باتشاش أما تناخ شاش لربير بو إسلام لردرحم إسلاما قيقم لربرحم خيل استجا بقدر تقولش الله نوقع قتحوقش الله نوقع خرج تيشا لرول ترلو سؤال ترلو إسلاما قيقم لربرحم دعوة لردرحم لرلشوسو تنديل قوشح بقدوش تقولس قوشح الله نوقع قتحوقس قوشح الله نوقع خرج تيوس أما إتوكي بر لر ولرن بحنا استجا مستغشوخ قيرش خلترلو إسلاما قيقم لربرحم لرلوش والچونية مستغشوخ قير ولا شي سلر دش والچوني يقيحا چوغ دوتق دوزدو ملخا استجا شي ديغ لأم حلغ باقترلوش بولغ بو إز تلسو ديغ لأم حلغ بال ترلوش بوحونا نجح سنة لرول فيز شيولش متيحا حلر تسويل شيء مستغ تول خلرن خرطونا أهلا ظلم درجن خلرن سأتتوخ دل صوبر تتو أنا إسلاما قيقم قيل بحبيز شيولش متيحا أحي قيقم قوش باقح صوبر تتو أنا صدق الغود صلت ود ألا مستغشون يقي حوشق وصلحا تقا ديغ لأم حلق بحقنر كروحو ديغ لأم حلق بحقر قهت رأى حو يخ والرت اوز والرت حو قيل والرت دوزن داتحون إشتا ديغ لأم حلق بحقر خلحونا حو صوبر يخ وخا ويخنا قيل وال ويز چح قوش والح أحست وغ ديز چحا حو تلتح
قيلخ دوش آل ديز چاحا صوبريخ ووخا اوخن قوچح محبيتح إذا ديغ لأمن تحوازر خلحون تندي لا وين مو خاديز ويلشن صلى الله عليه وسلم تحدوز شدوتيه يا ويش ديغ لأمشن تحدوز شدوتيه أجري حلخة ويحوس ديزة ويبيشبلش ملخة ستسمحها إلشنو صلى الله عليه وسلم هنس ويدلش حولها ملخ ستم بنا إلشنو صلى الله عليه وسلم تحن حولح تحستم بنها إلشنو صلى الله عليه وسلم تمتع بنبل ستم ويبدوخش دلها إلشنو إستم بيتشخينح تنخلدو الحل ويحولخ تردوغش دويتي حوس ديزوي إلشن داخريرا تتوجا بخل بيز ويبيشبلشو ستم شوزلغا الله قير ديزوي وين خاء ديزا ويمليل وش درج ويدقشوح ميل درج وينيجتش قش ورقا الله وي نخا ويقعيخ بالترلو إلجنو صلى الله عليه وسلم إشتا تحستم بنير هنس أوخا إستم بنا ألا نخا يغبل ترلويك أما الله يغلر واتويك قيمة دينا حا ويمل يقين يلجغلش يخا ويمل بين بولش ستميخا الله هنحلخا جوبدل ديزر دوي قزلغا حين قوند حابولشو بوصل بچناخ يخا دقوالر حي حل دوزش بولشو علم چناخ يخا دقوالر نجح سنحو بوصل بچناخ دقولش ولا حا علم چناخ دقولش ولا حا تو بالخو ديغ لأمن تحوازر النعا دعقولحون بوصل بچناخ بنبول ستم خارت خربات علم چناخ دندول حيخر خارت خردات ويتدم بديش درجة ويلار ديش درجة يقير مصلحة دو يقير بيد بو إسلام دين نخلش بول بيد بوصل بچناخ نخلش بول بيد بو هور استغن شين خلش بول بيد بات حلق بوقش بگ خيل استغا ويقير من كل هوت وترلو تنيخ إسلاما بوصل بچناخنا بوق بيد بير بلح تستغن تنيخ زيدير دلح تستغن تمتي أحوتي تشقيرم خير بلح أما إسلاما بيد خير بلحا بوصل بشناخن تنيخ بيد خير بلحا استغا قيرما بوخا وطوروي هند ألچا لورش درجة هور استغن شين خلش دول مصلحة داتسا أما إسلام دين بوصل بشناخن خلش دول مصلحة دو پیغمبر صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير مدينة موغيتن تو مدينة مشرك نخ بولشح تو مدينة جكتي بولشح ترجر مصعب بن عمير زيدال ترلشح هند ألچا مصعب بن عمير مدينة وخرخة بولش إسلاما بيدبر بوصل بچناخن بيدبر مصعب بن عميرنا تبلخ خلش بقى قيرم خلحة إشتا إسلاما خلش بول بيدا بوصل بچناخن خلش بول بيدا حلق بوا قربو هور استغن شين خلش بول بيدا يهور استغن قستن خلش بول بيدا إذا تحتو التربو نجح ويبيش بولشو ملخا ستمحا هربئ بولخا ويلربحا تحقا نيسوان تحدازا جيرج خردوي ويش ديغ لأمشنا تحتصدخا جيرج خردوي إشتا الله إلشنو صلى الله عليه وسلم حلخرج قأشر شوحا إسلاما قيقم قيلخ دعبحر قريش تيبنخا تعت نخ خارج خارشق استقبش اش قيقرت وإسلام دنيا إشتا إلشن أصحاب شاء إلشنو صلى الله عليه وسلم تن أصحاب شاء إسلام دين شيء قودين بولش قون خشا دوق بولشارة إسلام دين تقلوتر تعاشي كوياتا إلشنو تن أصحاب شاء يقون خي خرش قست وشا ليل وشا ترقل يشا تعبقون شا خل رنديح تقا يبقون شو بقون شر
ملخ بقون شير إقون خي مو خارش بر خارش والشو تقون أخشن خيل ديز شدر قدر حلخر يلبقو أحقيقا بيش والش استجن حويز ويز حويز شوتش والش استجي أحقيقا بحا تو أتتلو تربات حجر أما حويز شوالش استجي أحقيقا بح يتن حيخر دح يتن حيخا بحا تو حجر أتتلو تربو شوزلغ يلبقو اللهن إلشنو بوخو صلى الله عليه وسلم خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا تاريخ كريست والش غولح خلرقا إسلامح غولح وشن نجح إسلام دين تقلعت دينخ اشقيتح كريست والش خينح خز غلق دولش تيشمي والش ميرا والش كوميرشا والش شي دوش لردش والش بقلش والش خلرقا إسلام ديني ويأتشاء إشي خز غلقش دوسش مدو تنجح توشي خز غلقش انتي إسلام قيتتن تحقا إسلام دين يحقا إذا غولي خل تنديلا خارش خلرقا خز غلقش دول نخبر خيل نخ مخل وين دينخ قيتش باتحقا خز غلقش دولش ميرا بولش دون الله دولش كمرشا بولش إسن بول نخ دينيح نسبلش إسلام دينن چوغ غور تولخولي دهوتش تنديلا شوزلغ يلبقو خز غلقش دول نخبر خارش خلرش قوزلغ يلبقو خارش خلرش كيجي نخبر شيكويات إسلاما قيقم مس وناخن بأيتن بو إسلاما قيقم وقي جميق استوشوات دلح يحنت دقيل ويلا كيجيش ناخن إيخيتن ير هند ألشا كيجيش ناخن أتدو كيرل قيتم تلات كيجيش نيخ آمل شا تونشن عبادة درو تتليل يولش ويل نشا تتلديل دولش قيت مشا تلخينيات مثلا تونشن عبادة ديش قنويل ولش استغن تيوخن إسلام دين ديتشا شاهد سلتا ليلينرج خارت خيلر قوبل دتون خلمدو شوزد شرح شوزد إت شرح يقوزد شرح شيد عدخن دول داخر خارت خلال قوبل دخل دتون أما كيجيتش نيخا تتلبل بولش نيق تحد عيخ نرجا يقنيات ترن أتدو شيقية تمخيت ترن أتدو إهم عدت كيرلهما تلات إشتا كيجيناخ قد ترأت كيرلهم لخش كيرلهم ديز شخلش بو تنديلا كيرل تدي أندول إسلام دين تلاتا ترن أتخير دو تنيخ سمق دير دو تير تول سوا كيجيناخ هيت ألبو وسيلة حولش الله چوغ غور دل ترن خلونشكا شاش وح تعبوش باتش قد ترى حودي بودي بوش تقا إسلام ديننا دعدا خلخير دولش مدو إسلام دينا دقا نوقر لونش خير يولش ميو تندي لا إخلونش نوقر لونش أتخيتش بول تخلون يختبيش بول نخا كيجي نخا إسلام ديننا بيزش بو مسو زامن شوحقا إسلام دينن كورت غورت والله إش كيجي نخل إلشن صلى الله عليه وسلم زامن شوحخلا تولت إحياكين يلش زام نشكحخلا وي زامن شوحخيريو قلت إحيو غوريولشو زام نشكحخيريو قوقاميل معن داتا بقيتش نيخا إسلام دين دعوة دريحة إسلام دين دعدا حريحة تعاداق دات بوغرق بقيتش نيخ حيقل تيري حكمة تيري حيخر تخيل شما كيجيتش ناخ ملحوغش دلقا دين مدو كيجيتش ناخ ملحوغش دلقا إرنخير مدو تو كيجيتش ناخ حوغش دلقا تو كيجيتش نيخ غور تيري نيتق تيري هيت الخلر نيست جنيق تح نسدا بقيتشير حكمة مديز بقيتشارجر حيخر مبيز تنديل بقيتش ناخد علوتش درق خزنيخ صندوق داقدو دلح كيجي ناخ يحنت
إسلاما قيقما جوبدلا ملا جرجبر تنديلا دقيل ويلا دقدل قحيقر كيجيش ناخن تحضر إشتا إبقونش لريشا إلشا صلى الله عليه وسلم تن أصحابش نخ إسلام ديني قيقا متغبولير أبو بكر الصديق رضي الله عنه إسلام دين شيق دوستنش سن متغبولير إسلام ديني نخ قيقر إلشن وصلى الله عليه وسلم شين تدوجين ديقر قشواتر إز أما إسلام دين شيق دوستنش سنة هيت الحوزير أبو بكر أبو بكرنا رضي الله عنه إسلام دين جوغ ديز دلير إشتا أبو بكر نخ جوغ دق بيز شور تندل شين دق بيز شبولشو تناخنا شين دوزين دول ديك دوزيت إشين دوزين دول ديك تناخن تقاش ولوش ورئز تبلغ تحجوغ شوقي ورئز أبو بكر رضي الله عنه قيقم بنا تعتوبة إسلام ديني يالير أبو بكر إسلام ديني بالين بالقونخي قو إسلام ديني حقوقر سيلح لورش بولو قونخي بر وين مسرنا بوزش قونخي بوش وين مسرنا دق بيزش بالقونخي بوش تقون خويخا حلخر ورقا عثمان بن عفان رضي الله عنه شزلغ ورقا الزبير بن العوام قزلغ ورقا سعد بن أبي وقاص ويلغ ورقا طلحة بن عبيد الله بخيلغ ورقا عبد الرحمن بن عوف تقون خشخيت نرقا دأر داتر يملر داتر تقون خشخيت نرقا هسم ياتر أما تقون خشخيت نرقا دندر مكة الله تناقوستوش شرك توحييخ شولو بعشر شخن ما يلا أبو بكر رضي الله عنه مو خيتي تنتي تقون خشك شيدين أبو بكر رضي الله عنه إبول قونخي مو غبالين تي إسلام دنيا قو إسلام دنيا حا أغاري سيلح لورش بولش قونخي شا شيكرخ إيمان دلل إلشنو صلى الله عليه وسلم تلتحا يلسمني تقابقن بولشو تقون خشا شيكرخ إيمان دلل مدوغخ بن خلقتو إقيقم مدوغخ آرو الخلق ناخن إسلام دين دوزيت إيمان دلن بول إقونخي أبو بكر رضي الله عنه تيبنخ مباتر تعطلحة بن عبيد الله ويسلت أبو بكر تيبا بنو تيم أولشتل تيبدو عثمان بن عفان بنو أمية أولشتل تيبنخو زبير بن العوام بنو أسد تيبنخو سعد بن أبي وقاص إشتا عبد الرحمن بن عوف بنو زهر أولشتل تيبنخو أبو بكر رضي الله عنه يقونخي شاتيرق قيقم بيتش دينح بوزن خلو لا مدات تقون خشنا دقخين دنا أبو بكر ووز شخلا تقون خشنا أبو بكر ويز شخلا تقون خشا أبو بكر لور شخلا تلتح أبو بكر رضي الله عنه شيء قيقم بيتشا اللهن پربنتا إيمان دلين سار إشتا إيمان دلين بولش تقون خين شرشكوي حوزتشا إشا كيجين أخيلر بلغل دولوين زبير بن العوام بخيت يلخيت شدول شخلا طلحة بن عبيد الله يلخيت شدول شخلا سعد بن أبي وقاص ويرهيت شدول شخلا عثمان بن عفان إذا تاري الله وقخلا تقي ديت شدول شخلا عبد الرحمن بن عوف تقي إت شدول شخلا تقون خشا تخن توحا شي دين خيتا ستن بنا تقون خشا تخن توحا إسلام دين تلاتا ستن بنا إسلام دين شاش تلاتن تشولت يحقو دنيا توحا شين مل خيريو الخلو بالا سنغتم دعبح كي تشعبلش تمسو خلوان يخ سنغت مخا تشقبولا ريزا بولش زبير بن العوام طلحة بن عبيد الله سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهم ويزامن شوح بالحارة إشكول يحقن بولش كيجي نخير بريش تغن ويزامن شوح تسير خينرج
كيجيش نيخن عال شونش قيتمش ويلنش ستيسمش مغدوتي تقونخن ستيسمخ تردويتي تير ستيسمش تقونخن لأمخ تردويتي تير لأمش تقونخن عال شونخ ترويتي تير عال شونش نجح سن ويكيجيش نيخن عال شونش تقونخن عال شونخ تريلح تأقى إسلاما أمة كوغوات ستيس شورت متقبو أما ويكيجيش نيخن عال شونش تقونخن عال شونخ ترياتح ويكيجيش نيخن بول لأما تحن إيشري لدوغر تحن كنو حجر تحن حالتا لتن غروا لربن قلأم بوتش ويكيجي نخبلح تحق أمتا شيحولا دول خول أمتا شيكيجيش ناخن دول خول أبو بكر الصديق رضي الله عنه سكي برسيلح بولش إلشنو صلى الله عليه وسلم يلسمنيت قابقن بولش قون خشا شيكرخ إيمان دلشا شا دينرق دقهم دو شا حقنرق چوغ قدو ألا برغت سويلر إز أبو بكر رضي الله عنه مل سويلر أما أبو بكر رضي الله عنه قدع نخ إسلام ديني قيقة دعوخر تأقى أبو بكر إسلام ديني قطعته بأيالير لدوغ هنس أبو بكر رضي الله عنه إسلام ديني بالي نرشملشبو حلخر والقونخ أبو عبيدة بن الجراح قو أمة تيشمي ورق الله إلشنو صلى الله عليه وسلم شيخت إيحقن والقونخ شوزلغ ورقا عثمان بن مضعون بقيت أصحاب يخول حبشة يدحر هجرة دين شار يخول قزلغ ورقا أرقم بن أبي الأرقم ويلغ ورقا أبو سلمة بن عبد الأسد إقوانخي أبو بكر رضي الله عنه إسلام ديني قيقنا تارا إيمان دلير أبو بكر رضي الله عنه ناخ ديني بالوشا ناخن إسلام دين دوزيوتشا أروالليل شوريز أما شي هسما يتير يول شواتر إز تخن وي لزر دو وي تمغريو ناخن حيخ مشبر ناخن حيخ شدر ناخن دين دي تر أما وي هسم يتيوي وي دوزلش بيت بوي أبو بكر رضي الله عنه يتمغر يول شواتر تنديل أبو بكر شي هسمي وخنا شي هسمي حدوزي تر إسلام دين أبو بكر زوتشو رومان بوخشولشو إيمان دلير إشتا أبو بكر دوزلو إيمان دلير أسماء بوخشولشو يعوى دلير عبد الله بوخشولشو أنت دلير أما عبد الرحمن إسلام دين إلا ترى إذا ملا تحدي السر تلتيحا أبو بكر رضي الله عنه إسلام ديني قيقيرة عامر بن فهيرة أول شورجة بلال بن رباح إشي إيئة تخنشوحا ليور تشموء إسلام دين تئليتر أبو بكر رضي الله عنه ملتلوش غلتلوش كدتلوش إسلام دين درجوش قحوك شور أبو بكرنا رضي الله عنه ناخ جوبلور أبو بكر شيق قيقم بيتش ناخ إسلام دين تئلوتر هو حندر ناخ أبو بكرنا رضي الله عنه تكي برجوب دلرن ناخ لألوش مداتر أبو بكرنا رضي الله عنه تكي برجوب تعبحن خيل مديز ناخ تكي بر أبو بكرن جوب دلرن خيل ناخ حيخم مبو خيل ناخ دين درجوش قمحوغ خيل ناخ نسبة غير تشدق قمحوغ أما ناخ تارن تكي برجوب تلو أبو بكر رضي الله عنه ناخ تكي برجوب دلرن بحن هدر أقري حلخة أبو بكر رضي الله عنه شوغ كيد استقور إز شوغ واتر إز قزاء واتر إز ناخت قنخيت مور إز ناخت يول يقمت تقا خزليل وش كيدليل وش ور إز تنديل ناخنا أبو بكر فيزر شوزلغ أبو بكر رضي الله عنه يوخك يتر ليل وشا مخبش ور مخبش يولش متيحا
أخش يقحيز شيلش متيحا نيخ دونش دول نيخ يقمتكش تلخ. أما أبو بكر رضي الله عنه ناخت يول يقمتكش نسيش تويش ورب. أبو بكر رضي الله عنه شام مخبتش خين ناخن چوغ خزغلق قويتش نيسو قويتش ورب. أبو بكر ناخت چوغ تيشمي ورب. قزلغ أبو بكر رضي الله عنه ناخت كيد مرز خلال يلسو ناخت تيشمي خلال يلسو تناخن علما بيد بشورئز. أبو بكر قريش تيبن تاريخ أقري ديكيوز شوالقون خوار. قريش تيبن يقدوغش دولشو مسو تيبن دي بوزشا تمسو تيبن ديتر دوزشا قون خوارئز. تندل نيخ سمق دولر أبو بكر تا وحخوش تنقميلي لدوغش. أبو بكر رضي الله عنه مسو تيبن سقتشين دوز شيحا تقلق تعني تيبن سقتش غالتش حيخ تدورتو چوغ خز غلقت ويستخلر إز ملخاء تيب شاحق وچيناح. تندل ناخ أبو بكر ليرنبور أبو بكر ترنا دقويزر. أبو بكر شاشلور شخلري تر. أبو بكر شين فيز شخلري تر. أبو بكر شين تيشمي ويخو شخلري تر. أبو بكر رضي الله عنه شيء قيقم بيشا ناخ تنجوبلور. ملخاء قيقم بيشولج ستغن. ملخاء حيخم بيشولج ستغن. ملخاء ديك دارجوش ولج ستغن. أبو بكر حا دق مسلدو تق تلتيح إسلاما قيقم دعموخ بخر. تلتيح إسلام دين تلاتسنرش ملشبر. إذا تحت إيوغ شولج مجلس يحيخ وردوي. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.